يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل مع بعض كرة باسكت 3D كيك. اول حاجة كرة الباسكت هتبقى عبارة عن نصين، هعمل كل نص لوحده، نص كريمة ونص شوكولاتة. هقسم النص الأولاني على 3 طبقات، وهحشي الطبقات بالكريمة. وبعدين هحط أول طبقة من الكريمة هغطي الكيك بيها، وهي الكرامب كوت. وبعدين هدخلها التلاجة تستريح شوية، وهبدأ أشتغل في النص التاني اللي بالشوكولاتة. برضو هقسمه على 3 طبقات، وهحشي بين الطبقات موس شوكولاتة. وبعدين هغطي الكيك بأول طبقة من الجناش، وهي الكرامب كوت. وبعدين هدخلها التلاجة ترتاح برضو، وأشتغل في النص الأولاني مرة تانية. هحط طبقة تانية من كريمة الزبدة، ودي الطبقة اللي هتكون قبل عجينة السكر على طول. والنص التاني من الكيك هغطيه بطبقة تانية من الجناش. وبعدين هبدأ أجهز في عجينة السكر. طبعا عشان أوصل لدرجة اللون بتاعة كرة الباسكت أنا هحتاج لون أصفر وأحمر، هدمجهم مع عجينة السكر اللي لونها أبيض لحد ما أوصل للون أورنج. وبعدين هزود لون بني عشان يغمق اللون شوية لحد ما أوصل لدرجة لون كرة الباسكت. وبعد كده هفرد عجينة السكر على كل نص من الكيك لوحده. وبعدين جهزت القاعدة وحطيت النص الأولاني من الكورة، وحطيت شوية دعامات عشان لما احط النص التاني ما تكونش تقيلة على النص اللي تحت، فممكن ان الكيك يكسر. فدي هتخلي الكيك يستحمل، او النص اللي تحت يستحمل النص اللي فوق. حطيت بينهم قاعدة عشان القاعدة دي هي اللي هتشيل النص الفوقاني من الكيك. وبعدين ركبتهم على بعض
والفراغ اللي في النص أنا حشيته بكريمة. دلوقتي عشان أعمل التفاصيل بتاعت كرة الباسكت، هي بتبقى فيها خطوط سودا، في خط في النص، فعشان أعمل الخط مظبوط أنا استخدمت خيط وحطيته فوق الكورة عشان أظبط النص بالظبط، وبعدين علمت عليه بالطول بتاعتي. وبعدين قست من الخط اللي في النص يمين وشمال نفس المساحة بالظبط عشان أعمل بقية الخطوط، وبعدين هبدأ أوصل بينهم. والنص اللي تحت هعمل فيه نفس الكلام. وبعدين بفرشة فيها مية بدأت أبل على عجينة السكر عشان ألزق الخطوط السوداء. طبعا أنا هكتب على كرة الباسكت اسم الفريق ليكرز، وعشان أكتب بالفونت مظبوط أنا طبعت الكلمة وبعدين مشيت عليها بالطول بتاعتي عشان تعمل علامات على الكيك فأقدر ألونها مظبوط. والتلوين كان بألوان فلوماستر قابلة للأكل. وبعدين آخر تاتش في كرة الباسكت هي بيكون ليها تكستشر شوية، فأنا عملتها بطول عندي أي حاجة تكون تدي الشكل المدور، فبدأت أضغط عليها وأعمل دواير صغيرة كتير جنب بعض. عشان تدينا الشكل الحقيقي لكرة الباسكت. وده الشكل النهائي لكرة الباسكت. أتمنى إن هي تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتل عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة بنعملها، وأشوفكم التورتة الجاية. باي باي.